الملف الأبرز والأهم في هذه الأزمة هو ملف المدارس، لما يتعرض إليه التلاميذ من سوء الأحوال الجوية، وطبعا الحفاظ على سلامتهم هو أهم ما يمكن أن يقدم خلال هذه الفترة. معي على الهاتف باتصال مع السيد رئيس مجلس محافظة الديوانية المهندس محمد الشخير الغانمي ليطلعنا على أهم القرارات التي اتخذت في هذا الاتجاه وأهم المشاريع التي يسعى إليها مجلس محافظة الديوانية أو لإنجازها خلال هذه المرحلة. مرحبا بكم سيادة رئيس مجلس محافظة الديوانية المهندس محمد الشخير الغانمي. السلام عليكم، شلونك اغاتي؟ السلام ورحمة الله وبركاته، حياك الله استاذ جميل. تحية طيبة لجنابك الكريم ولكل مستمعي ومشاهدي قناة برق الديوانية. نعم استاذ محمد، من اهم القرارات التي اتخذت هو تعطيل الدوام الرسمي لتلك الفترة وتعطيل المدارس اليوم لبدء هذا الاسبوع. هل ستتبع مثل هذه القرارات مستقبلا ام هناك حلول وقرارات يجب أن تتخذ لتلافي مثل هكذا أزمة على ما تمر به محافظة الديوانية وبعدم إقرار الموازنة؟ نعم تفضل. حياك الله أستاذنا الكريم، كل أهلنا بمحافظة الديوانية. بالنسبة للأمطار إن شاء الله أمطار خير وبركة على عراقنا الحبيب وعلى محافظتنا العزيزة. طبعا بعد أنه موجة الأمطار اللي اجتاحت المحافظة استنفر مجلس محافظة بكل الأخوة أعضاء المجلس كل الدوائر الخدميه، وكانت لنا جوله ميدانيه بمركز المحافظه تحديدا بالاقضيه والنواحي اللي متواجدين بها الاخوه اعضاء المجلس. صار توجيه بالتنسيق مع السيد المحافظ كل الدوائر الخدميه من دائره المجاري بالدرجه الاولى والدوائر السانده لها من البلديه ودائره ماء وباقي الدوائر الخدميه الاخرى والدفاع المدني وكل الدوائر الموجوده وقياده الشرطه، وكذلك بالنسبه للتنسيق مع شركات التاهيل في سبيل توفير الاليات اللازمه لسحب مياه الامطار والمعالجه وتصريف يعني تسليك خطوط مياه الامطار.